مصطفى تفضل، حياك الله. ام مصطفى حياك الله. الو السلام. سلام ورحمه السلام الله. عليكم. سلام، حياك الله. هلا مصطفى. الله يسلمك اخوي، الله يحفظكم ان شاء الله، تحياتي لكم وكل الكادر. الله يحفظكم ويسلمكم. الله يسلمك. بس احنا عندي سؤال، انا هاي الصدقه اريد اسال سؤال. نعم تفضلي. يعني هاي الصدقه اللي نحطها يعني هاي للحمام والهاي مثل دولكة مي. انا اشتري هذا الاكل مال الحمام، اشتري مثل كيلو نص كيلو، اشتري واضمه ويوميا احط لهن، هذا من الصدقه طبعا يعني. النبي عليه الصلاه والسلام يقول في كل كبد رطب صدقه، فاكيد هذه من الصدقه. ايوه حتى يعني يعني يوميا من اطلع برا هاي الحمام والعصافير كلها يعني اشوفها تباوع، يعني تريد اكل، تدحج علي، يشوفني من احط يعني كلها تجي يعني يركضن واحط ما شاء الله. يعني راهمات، يعني شلون راهمات علي، عبالك راهمات يدحجن علي. سبحان الله. اي والله، هو كل واحد الله عز وجل يسخر له فد عمل خير يناسبه، هذا يناسبك. والله ونوبات اسولف ويا رب العالمين، يقول يا ربي والحمامات يدحجن، اقول للحمامات ربي وانت للحمامات تعلي الله يشافيني ويشافي جميع مريض يجي يدحجن عليه وياكلن. ما شاء الله، جزاك يعني الله خير. مأجورة طبعا، هذا كل أجر في كل كبد رطب صدقة. يعني احنا الله يسلمك والله يعني ان شاء الله امرأة دخلت ان شاء الله انت والكادر، على طول ادعي لك شيخ، والله ادعي لكم ان شاء الله بالصحة ان شاء الله. الله يحفظك، جزاك الله خير. الله يسلمك، شكرا اخوي، حياك شكرا. الله. هلا مصطفى، كل الهلا.